السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مجددا بنرحب فيكم في مساق التأثير والتركيب الصوتي، وإن شاء الله تعالى في محاضرتنا اليوم راح نحكي كمقدمة عن Sound Effects أو مؤثرات الصوت، ونأخذ بعض نيجي نحكي دراسة حالة لبعض المؤثرات الصوتية بحيث نعرف أثر إضافة المؤثرات والاعتناء فيها على الأفلام وعلى الموشن جرافيك اللي احنا ممكن نشتغل فيه. بداية بدنا نعرف الساوند إفكت. شو هو الساوند إفكت؟ Any sound other than music or speech artificially reproduced to create an effect in a dramatic presentation as the sound of a storm or creaking door. ببساطة هو عبارة عن صوت، مش موسيقى ولا كلام، مش موسيقى ولا كلام، صوت تم إنتاجه بشكل مصطنع وإعادة إنتاجه وإضافته على المشهد الدرامي، على المشهد التمثيلي، على المشهد الرسوم المتحركة أيا كان. مثل إنه أنا أضيف صوت عواصف أو صوت طرق الباب أو صوت شخص بيمشي. هذا مش موسيقى ولا ديالوج ولا حوار، هو عبارة عن ساوند إفكت إحنا بنضيفه على المشهد عشان نعطي المشهد واقعية أكتر، نخلي الشخص يعيش داخل المشهد وينجذب فيه ويضل مركز في هذا المشهد. فبالتالي الساوند إفكت مش صوت ولا الموسيقى اللحن أبدا. طيب، الساوند إفكت عادة وليس دائما بتتم في مرحلة البوست برودكشن. احنا بنعرف عادة في الإنتاج الفني في عندنا 3 مراحل: مرحلة البري برودكشن، تمام، بري برودكشن، ومرحلة البرودكشن نفسها، ومرحلة البوست برودكشن. تمام. الآن في بعض الأحيان بيتم مثلا تصوير مشهد في أمطار ورياح في وقت صيف، فبيضطروا يروحوا يضيفوا ميكانيكال إفكتس، وحكينا فيها ممكن في مقررات قبل هيك. ميكانيكال إفكتس يعني إنه أنا فيش عندي مطر اليوم، رحت جبت أدوات تعمل لي جو المطر، تنزل لي المية، تعمل لي رياح. هاي في مرحلة البرودكشن وصورتها. ممكن أثناء التصوير أسجل صوت المطر المتساقط هذا المصطنع، لكن مش هيطلع بجودة صوت عالية جدا. فبننقل موضوع الصوت إنه إحنا نضيفه إضافة في مرحلة البوست برودكشن. هو ممكن نضيفه أثناء البرودكشن، ممكن، لكن حيكون بجودة أعلى إذا إحنا ضفناه خلال مرحلة البوست برودكشن. فعادة الساوند إفكتس بتتم إضافتها في البوست برودكشن. فالبوست برودكشن is where all the magic happens for the soundtrack of film. كل الأشياء الإضافات الرائعة اللي أنا ممكن بضيفها في مرحلة البوست برودكشن على تراكات أو على مسارات الصوت اللي أنا بأنتج فيها وبأخرج فيها. الصوت اللي نعمل في مرحلة البوست برودكشن من الكلام اللي قلناه من شوية راح يكون في 3 أنواع من الأصوات. 3 أنواع. النوع الأول هو الديالوج أو الحوار، واللي إحنا أساسا بنسجله أثناء مرحلة البرودكشن، لكن ممكن نعالجه أثناء البوست برودكشن، نرفع تشويش فيه، نرفع تقطيع، نرفع سكتات مثلا موجودة فيه. فالحوارات، الديالوجز، الناس اللي بتحكي، هذه بتتسجل في البرودكشن لكن بتتعالج في البوست برودكشن. الميوزك بتم إضافته بشكل كامل في مرحلة البوست برودكشن. والساوند إفكت زي ما قلنا ممكن يتم تسجيله مع المشهد في مرحلة البرودكشن، لكن الأفضل إنه إحنا نضيفه، أو الأكثر جودة مش الأفضل، إنه إحنا نضيفه في مرحلة البوست برودكشن. طيب، الآن إضافة لموضوع الساوند إفكت عموما، بحكي لي when mixed
properly، لما أنا بشكل جيد أدمج مجموعة من الأصوات، the audience will suspend their disbelief long enough to be swept away into the world of the story. يعني بشكل بسيط إذا أنا اهتميت بشكل كبير في الساوند إفكتس، المشاهد أو المتلقي لهذا الفيديو اللي أنا قاعد بأحضر فيه أو بأنتج فيه الآن راح كتير يكون مغمور داخل هذا الفيديو، مندمج مع هذا الفيديو أو مع هذا المشهد. ليش؟ لأنه أنا أعطيت اهتمام كبير جدا للأصوات، وراح يختلف مشهد بدون مؤثرات صوتية ومشهد بمؤثرات صوتية، حيعطيني فرق كبير جدا. الثلاث عناصر اللي حكيناها من شوية، الديالوج والميوزك والساوند افكت، مع بعض مهمة. يعني ما بينفع أعمل مثلا مشهد محتاج ديالوج انه انا استثنيه، او مشهد محتاج ميوزك انه انا استثنيه، او مشهد محتاج ساوند افكت انه انا استثنيه، لازم اضيفهم كلهم. الساوند افكت اثره كبير جدا عندي كمان، مش بس انه يعيشني المشهد اللي تم تصويره بشكل واقعي، كمان ممكن يعمل يعني نيجي نحكي تغيير في نظرتي للشيء. مثلا في عندنا حاجة بنحكي فيها دايما في الإنتاج والتصوير، رسوم متحركة أو تصوير الأفلام، اللي هي المينيستشرز. تمام، المينيستشرز اللي هي عبارة عن بيئة يعني مصغرة جدا عن بيئة التصوير. أنا بدي أصور مثلا زي ما هو في المشهد الموجود هنا، بنصوره تانك مية متنقل على سيارة في بيئة جبلية، تمام، وطريق وعرة رملية. هذا المشهد يمكن تصويره في بيئة واقعية، نجهز الطريق ونجهز السيارة ونجهز المكان هذا ونيجي نصور. لكن ممكن يكون في نوع من الصعوبة إنه إحنا نوصله، أو نوع من الصعوبة إن إحنا نوفر الموديل القديم جدا من هذه السيارة مثلا، أو في صعوبة إن إحنا نجهز الطريق بهذا الشكل. فبروح بيعملوها مينيتشرز، اللي هو عبارة عن بيئة مصغرة معمولة يدويا من خلال الورق والكرتون والصلصال والرمال، وبعدين بيصوروها عن قرب وبينتجوها. في هذه البيئات ممكن يكون في عندي مشهد أنا عامل صخرة ورقية وبدي أرميها أو أحذفها. هذه الصخرة هل هي ثقيلة يعني بشكل كافي إنه تعطيني وزن، والوزن هذا يضرب في الأرض ويعطيني صوت وأنا أسجل هذا الصوت؟ أكيد لا. بالتالي أنا راح أرمي الورقة هذه أو أرمي الصخرة اللي مكونة من الورق الخفيفة، لكن أضيف مؤثر صوت عليها. مؤثر الصوت هذا هو اللي يحدث الفارق عندي أنا كمشاهد، إنه أنا ما شفتش ورقة بتوقع، لا أنا شفت صخرة بتوقع. شفت صخرة بتوقع، الأثر هذا إجاني من إنه في عندي صوت قوي أنا ضفته، في عندي ساوند إفكت أنا ضفته في لحظة سقوط أو اصطدام الورقة هذه اللي هي شكلها صخرة في الأرض، ضفت هذا الساوند إفكت. فبالتالي أنا قدرت أوصل إلك كمشاهد إنه هذه صخرة ثقيلة رغم إنه هي عبارة عن ورقة. برضو كساوند إفكت ممكن إحنا نيجي نشوف هذا الفيديو. ببساطة عندي مشهد، لو أنا حضرت هذا المشهد بدون صوت، الأثر اللي شفته الآن أو اللي شعرت فيه الآن أثناء مشاهدتي للمشهد وسماعي للصوت حيكون مختلف. يعني صوت دقة الساعة في هذا المشهد والموسيقى التصويرية اللي موجودة في الخلفية أعطتني إنه في ترقب، في خوف، في إشي كبير بده يصير، الوقت قاعد بيخلص عندي، عماله بيخلص. أما لو أنا حضرت هذا المشهد بدون صوت فعادي، ساعة أتوقع ما فيها مشكلة. مشهد بحر عليه جسر، مش راح يعطيني الانطباع إنه في عندي ترقب أو في عندي وقت عماله بيخلص، واحد بيصلح ساعات أو بيعمل مش عارف أي حاجة هنا.
فلما نيجي نحط الساوند افكت هنا اعطاني الاثر الدرامي اللي انا محتاجه. نقطة مهمة برضو، يعني يمكن هوليوود إلها دور كبير جدا في صناعة الأفلام، وهي رائدة في صناعة الأفلام، فكتير شغلات تم برمجة المشاهدين عليها أو الناس تبرمجت عليها من خلال إنهم بيحضروا كتير أفلام أنتجت في هوليوود. مثلا هوليوود كتير مهتمة في موضوع مؤثرات الصوت، فبيحكي لي إنه فيش إمكانية إنه أنا أي أشوف مشهد في فيلم عندهم، المشهد هذا في ليل وليلة عاصفة، إلا يكونوا حاطين مجموعة كبيرة جدا من المؤثرات الصوتية الخاصة بالعواصف مثلا. مش حيجيب لي ليلة ماطرة بدون صوت العواصف. ولا كمان راح يجيب لي مثلا صحراء، أنا بدي يصور لي مشهد إنه في عندي صحراء، إلا راح يربطها مباشرة إنه في صقر، تمام، وقاعد بيحوم وفي عندي صوت هذا الصقر. هنا راح عبر لي عن انه انا بيئة الصحراء هذه اعطاها او نقلها لمستوى اعلى من خلال اضافة هذا المؤثر الصوتي عليها. كمان لو انا بدي يجيب لي صوت او بيئة فيها افعى او افاعي، حتى لو كانت مش الافعى المجلجلة هاي اللي لها صوت، برضو راح تلاقي انه راح يضيف لي في الفيلم صوت الافعى. أتوقع حتى في فيلم أو في مسلسل مقطع في باب الحارة كان في مشهد أفعى صغيرة بسيطة جدا تتحرك، لكن جاب نفس هذا الصوت اللي هو بيعبر عن أفعى مجلجلة. هنا نفس الفكرة، نقلني أو خلاني أترقب حدث ممكن تعمله هذه الأفعى حدث، مش جايب لي إياها أن هذه أفعى كيوت كتير يعني، لا، هي جاي عشان تعمل شيء أو تأذي شخص موجود في هذا المشهد. طيب. الآن في عنا هنا هذا الفيديو مع بعض نشاهده. بلاحظ إنه الشخص صار عنده انفجار وكمل طبيعي، صار عنده حادث وقاعد بيغني، ضاع في مغارة، حتى قاعد بيحكي للغوريلا إنه يحك له شعره، يعني في ملاكمة وبيأكل كتل ولا فارقة معاه. تمام. طيب أنا إيش اللي فهمته من المشهد هذا؟ طيب خلينا نفس المشهد نشوفه مع الديالوجز ومع الفويس اوفر ومع الافكتس. تدري نبي نضبط امورنا يا اخوان، نبي تدري وش اللي مخليه مو بشايل هم؟ زين جايبك احسن مكان وليه مو بفارقه معه؟ حتى يا راسي بالله الشيء اللي مخليه مرتاح، مخليه ما يخاف من شيء. تنفك الجلسة قريب وقدامك العافية. الله يعافيك دكتور، شكرا. لأنه بعد حفظ الله عنده تأمين صحي يواجه خلال 30 ثانية يردون على اتصالك، وموافقات سريعة في أقل من 5 دقائق، وبتطبيق حائز على جوائز. بس تأمين التعاونية الصحي تأمين يواجه. نبي نضبط امور. بنلاحظ هنا انه مع المؤثرات الصوتية والديالوجز والفويس اوفر صار عند المشهد جدا جدا واضح ليش هو كان مطمن في الاول وليش كان بعد الحادث برضو ما عنده مشكلة، لانه صار في عندي مؤثرات صوت، صار في عندي صوت حواري عبر لي عن المشهد. فهذا المشهد ما ينفعش اضيف عليه مؤثرات صوت بدون ديالوج بدون حوار، ولا بنفع كمان اجيبه حوار بدون مؤثرات صوت. يعني هذا المشهد اللي في البداية انه حصل انفجار مثلا مش حيكون صح معي اذا انا جبته سايلنت بالشكل هذا، لانه هو اساسا فيش فيه صوت، هو ما سمعته بيحكي اشي. طيب الان في عنا كمان مشهد، هذا المشهد تم تركيب
يعني نيجي نحكي 5 أنواع من الموسيقى عليه، من الموسيقى على نفس المشهد. لاحظوا المشهد اللي في الأول صامت، هو نفس المشهد بس يعني جايبه بدون صوت. بتودع أولادها وخلص. تمام، الآن مش واضح عندي كتير إيش المشهد هذا. طيب بدنا نشوف النوع الأول من الموسيقى اللي هي متاخدة من ميريغو، وإيش أثرها على المشهد الموجود عندنا. طيب نسمع الصوت. طيب الصوت هذا بنسمعه في الأفلام أو في الكرتون، بيعبر عن مرح، بيعبر عن حيوية، بيعبر عن نشاط، طفولة، بهذا الشكل. هذا أول نوع. طيب النوع الثاني أو الموسيقى الثانية اللي تم إضافتها، نسمع ليا The Bob Goes the Wheels. تمام، هذا يعني راح نشوف إنه هو عبارة عن شيء له علاقة بالترقب والحذر. الآن طيب هنا ممكن في هذا الصوت أعطاني ترقب، أعطاني حذر، حتى ممكن شعرت إنه السيارة مثلا وهي بترجع ممكن تضرب الطفل. هذا النوع من الموسيقى التصويرية هي الانطباع اللي أعطاني إياه. طيب النوع الثالث في عندي اللي هو الميوزك بوكس ثيم. طيب إيش أعطاني الميوزك بوكس ثيم؟ The music box sound evokes feeling of nostalgia and tranquility. يعني أنا هنا بحكي عن مشاعر هدوء، مشاعر حنين، مشاعر هادية بشكل كبير جدا. طيب نروح نشوف كمان يعني المشهد نفسه بالموسيقى التصويرية الرابعة. الموسيقى الرابعة. تمام، هنا بلاحظ انه في رعب في هذه الموسيقى، في خوف، مش حذر وترقب، لا في رعب وفي خوف. ولو ربطنا الصوت مع المشهد، مشهد السيارة مثلا وهي بترجع عند الأطفال، بترقب شيء كبير ممكن يحصل، لكن ما حصل. الفكرة اللي احنا الآن بنوصلها انه مش اي موسيقى بتزبط على اي مشهد، ومش اي ساوند افكت بيزبط على اي مشهد. طيب نشوف النوع الخامس. تمام، الآن هذا اللي هو الصوت أو التابوك ميوزك
اللي بيعبر عن التقليد، بيعبر عن أصالة، بيعبر عن بيئة نمطية، بيعبر عن حياة بدوية مثلا، برضو أعطاني انطباع مختلف جدا. طيب نشوف أو نسمع الصوت الأصلي لهذا المشهد. Not very long ago, Jim and Margie moved into a new home. Their في mother صوت has shown them the safest route to walk وفي to موسيقى and from school. They ديالوج. walked it with them several times. This is the route Jim and Margie will always take, and they will not take shortcuts, so the mother will always know just where they are. Today they're going to walk to school for the first time all by themselves. هنا المشهد هذا بيحكي لي إنه أمهم بتعلمهم، أو الآن هذا فيديو بيعلمهم كيف هم يروحوا على المدرسة أول يوم لوحدهم، إيش الإجراءات اللي بدهم يتبعوها، كيف بدهم يمشوا مع مين. Do you think they'll remember all the safety rules they've learned? Why don't we go along and see? A blind spot. Here the children cannot see around the corner. They remember to be especially careful. تمام، أعطاهم قواعد السلامة، أعطاهم كيف هم بدهم ينتظروا السيارة عشان يقطعوا الطريق. كل شيء صار مختلف مع الموسيقى الصح ومع الديالوج الصح. هناك في يعني المقاطع اللي في الأول وصل لي مشاعر مختلفة بعيدة جدا عن المشهد والمشاعر اللي كان مخرج هذا الفيلم بده يوصلها للمشاهد أو للمتلقي. بهيك احنا بنقول إنه استخدامي للساوند افكت، استخدامي للميوزك وللديالوج يجب انه يكون في محله بالطريقة الصحيحة، ما نعمل يعني بزيادة فيه ولا نلغيه بشكل كامل، نستخدمه بالطريقة الصحيحة. وهذا اللي يفترض يكون معنا إن شاء الله تعالى في المحاضرات القادمة أثناء عملنا على موجات الصوت اللي احنا ممكن نسجلها أو يعني نجيبها جاهزة ونبدأ نعمل عليها عملية المونتاج والساوند إفكتس. يعطيكم العافية.